كله فتيان وشاحبنا وذو أسمى المواقف، كلنا للخير هادف، كلنا سلاحف كلنا. يا أخي هل المفروض نتابع كرتونات مليان طيبين مو بأفلام هندية قديمة؟ والله الصراحة من عقب ما شفت الحلقة خاطري أطلب بيتزا. أوه يبغى نطلب الصراحة. تعال لحظة، وشو صار عن موضوع الأكل الصحي وما أدري شو وبمتن؟ يا أخي الواحد لازم يعطي حق عمره يوم مفتوح ويدلع عمره. خلنا نطلب. أوكي. على طاري سلاحف النينجا، شو رايك نلعب لعبته؟ هي فكرة ممتازة صراحة، كانت من أحلى ألعاب قتال الأرصفة على سوبر نتندو. لا بلعبها على السيجا أحلى. ليش على السيجا؟ نسخة السوبر نتندو البورت دايركت من نسخة الأركيد. إنزين شو رايك نسوي مقارنة بينهم؟ يلا فوقها عندك النسختين؟ أتوقع عندي، خليني أشيك. هاتهم. حصلتهم. ممتاز. يا أخي مخبرين؟ ما أدري يا أخي، مشي الحال. أوكي. الحين كل واحد لازم جهازه. إن شاء الله. يلا. حان وقت الجدية. شو هذا؟ صابغنا بقارات شو؟ أنت حاسد ما عندك جهاز نفسه. شو حاسد؟ ذابح لي سلحفاة مسوي فيها كونسول. أنا أمدح سلحفاة؟ البيتزا وصلت. يلا يلا. يلا بسم الله. بناكل ونسوي مقارنة في نفس الوقت. إن شاء الله. نبدأ. سلاحف النينجا، من ما يعرف هالشخصيات النينجا الأسطورية واللي حققت شهرة جدا واسعة في الثمانينات والتسعينات. عدنا ذكريات سعيدة مع المسلسل الكرتوني اللي نزل في سنة 1987 وكان من أقوى المسلسلات الكرتونية بذاك الوقت بسبب القصة الشيقة والشخصيات القوية. وحتى الموسم اللي نزل في سنة 2003 اللي معروف عدنا بأبطال النينجا كان ممتاز وسوداوي وبأكثر جدية. الموسمين في النهاية ممتازين، بس اللي نزلوا بعد هذيله ما كانوا بالمستوى مع الأسف الشديد. في فيلم ممتاز اسمه Turtles Forever وجمع بين الشخصيات الكلاسيكية مع اللي نزلوا في سنة 2003. فيلم جبار ويستاهل متابعة. خل نقول معلومة مو بوايدين يعرفونها، معروف حب السلاحف بالبيتزا، وهالشي خلى الشركات البيتزا نفس بيتزا هوت ودومينوز بيتزا انهم يتنافسون على انهم يعرضون اسمائهم في المسلسل كدعاية لمطاعمهم. بس فازت دومينوز بيتزا في النهاية رغم ان عرض بيتزا هوت كان قوي ومقدر بقيمة 20 مليون دولار. أساساً أول ظهور لسلاحف النينجا كان في كوميك صدر في سنة 1984، والصدمة أن هالكوميك موجه للبالغين فقط، لاحتوى على الدموية والحوارات الجدية. حتى القصة والأجواء فيها سوداوية أكثر،
اللي حاب يقرأ الكوميك فهو متوفر أونلاين. عموما يوم صدر المسلسل الكرتوني غيروا وايد أشياء بحيث إنه يكون مناسب لكل الأعمار. رغم هذا كله كان ممتاز وما أثر عليه بأي شكل. على كل حال بعيد عن هذا، نفس ما نذكر كل مرة، أي عمل تلفزيوني ناجح لازم نشوفه في ألعاب الفيديو. وحقيقة في ألعاب جدا كثيرة لسلاحف النينجا. الألعاب الكلاسيكية ممتازة طبعا، بس في العصر الحديث صار في تفاوت بالمستوى، وصعب تحصل لعبة حلوة حق سلاحف النينجا بالوقت الحالي. بس عشان أكون صريح وياكم، هاللعبة اللي تشوفونها قدامكم حلوة. المهم نحن بنركز على نسخة السوبر نتندو والسيجا جينيسيس، والاثنين يحملون اسم مختلف مع اختلاف في بعض المراحل، طبعا مع نظام جيم بلاي متشابه. بنشوف من فيهم الأفضل. راوند 1 فايت. البرزنتيشن نسخة السيجا أحلى. محطين لك مقاطع سينمائية نفس شاشة المقدمة وحتى في القصة. ما يحتاج أقول إن نسخة السوبر نتندو نفس الشيء. في مقاطع سينمائية هي الأخرى حالها حال نسخة السيجا جينيسيس. شي يعني زين؟ هاي ما يخليها أحسن. اصبر شوي، في مقاطع أكثر منهم طالعين بشكل أفضل. شوف شاشة المقدمة عندك. الحين شوف عندي. اللي عندي طالعين بشكل أحسن. اللي يميز عندك الصور بس. مو بس هذا، نسخة السوبر نتندو فيها مقاطع أكثر بين المراحل وطالعين بشكل جميل. بالتالي نسخة السوبر نتندو هي الأفضل في البرزنتيشن. 9-2 win. Round 2 fight. نسخة السوبر نتندو جميلة بالجرافيكس. الجرافيكس فيها بديع، والبيئة طالعة بشكل جميل وبشكل قريب من المسلسل الكرتوني. طبعا انت تقدر تختار ستايلين من اشكال الشخصيات، الشكل السوداوي المظلم نفس الكوميك، او المسلسل الكرتوني. أنا عندي نفس الشيء زين. البيئة بعد طالعة بشكل جميل حالها حال مسلسل كرتوني، واقدر اختار ستايل اشكال الشخصيات بعد. غير هذا الإضاءة على الشخصيات طالعة في الجينيسيس بشكل أفضل. بس لعبتك مظلمة، أنا عندي فاتحة. بعد اللحظة لا تخلص عن البيتزا. خلك من هذا. الإضاءة في نسخة الجينيسيس أفضل، وفي مراحل فيها تفاصيل كبيرة. خليني أراويك الحين الورقة الرابحة. بفضل قدرات السوبر نتندو واللي يدعم تقنية المود 7، المقاطع السينمائية طالعة بشكل جميل، وحتى في مرحلة تستخدم فيها رسوم مود 7. بالتالي نسخة السوبر نتندو هي الأفضل في الجرافيكس. 9-2 win. Round 3 fight. الأصوات طالعة حلوة في الجيم بلاي. الأصوات تعطيك شعور جبار يوم تضرب الأعداء، وحتى صوت السلاحف نفسهم يوم يضربون طالعين بشكل حلو. قبل ما تقول ان نسختك نفس الشيء، التلحين في نسخة الجينيسيس
طالع أحلى في أغلب المراحل. اسمعوا وقارنوا بين الاثنين. اوكي، انت الحين في نسخة السيجا جينيسيس افضل، لكن نسختك ناقصها اصوات. قبل ما تبدا المرحلة تسمع اصوات السلاحف تتكلم وتقرا. Big Apple, 3 a.m. Alley Cat Blues. Sewer Surface. في نسخة الجينيسيس بس محطين صوت الآلة الكاتبة. هذه مو بريزيدنت ايفل يوم تخزن اللعبة. بس هذا اللي عندك؟ لا، للحين ما خلصت. المؤثرات الصوتية في نسخة السوبر نتندو طالعة أفضل. يمكن نسخة الجينيسيس فيها ألحان أفضل، بس بعد ألحان نسخة السوبر نتندو ممتازة وفيها أصوات أكثر، بالتالي هي الأفضل بالأصوات. 9-2 win. Final round, fight. خلينا نشرح نظام اللعب. نظام اللعب في النسختين بسيط، انت تقدر تختار بين السلاحف الأربعة وكل واحد عنده مميزات خاصة. وبالنسبة لطريقة اللعب، في زر للضرب وزر القفز مع زر الركض. تقدر تسوي الهجمات الهوائية اعتمادا على توقيت اللي تضغطه أثناء القفزة، وفي بعد هجمات أثناء الركض. تقدر بعد تسوي ضربة قوية بالضغط على زرين بس بينقصون من طاقتك، وكل واحد فيهم عنده ضربة قوية خاصة فيه. أحلى حركة باللعبة هو رمي الخصم على الأرض بشكل متكرر. عشان تسويها لازم تكون وايد لاصق بالخصم وتضغط على زر الضرب. طبعا في أغراض مساعدة في اللعبة نفس البيتزا، والبيتزا اللي تعطيك دوران قوي يشتري الأعداء. والحلو أنك تقدر تصد وتعكس هجمات الأعداء، وبعض الأحيان السلاحف يسوون حركات كوميدية شبيهة بالكرتون. بالنسبة للرؤساء في النسختين، فيهم رؤساء مشتركين وفي مختلفين بعد. انت لازم تنقص طاقتهم، وفي بار لهالشي. يوم يضعف الرئيس بيتوهج، ولازم تعرف نقطة ضعف كل رئيس. طبعا مسألة اختلاف الرؤساء واختلاف المراحل هي مسألة آراء، وكل نسخة تميز الثانية بشيء. هذا بالنسبة لطريقة اللعب. نسخة السوبر نتندو بورت من نسخة الأركيد، وهذا يخليها النسخة الأفضل. شو يعني لو هي بورت من نسخة الأركيد؟
نسخة السيجا جينيسيس صح انها مختلفة، بس فكرة انك تكون مختلف عن الباقين هالشي بيخليك مميز، ومو بلازم غصب تكون النسخة مشابهة للأركيد أو غيرها، طالما أن نظام اللعب ممتاز تكون مميز عن الباقين بشكل جميل. حتى لو زين ككون نسخة مختلفة هذا ما يخليها النسخة الأفضل. طبعا هذا بعيدا عن مقارنة بنسخة الأركيد. بس أنت تشبهها بالأركيد وايد. على طاري الأركيد، نسخة السوبر نينتندو بس تدعم لاعبين، على عكس نسخة الأركيد اللي تدعم 4. لا أكيد طبعا، ترى أنت تتكلم عن جهاز عنده قدرات محدودة. في نسخة الجينيسيس يوم تحدد مستوى الصعوبة تقدر تحدد عدد الحيوات والمتابعات بغض النظر عن المستوى. في نسخة السوبر نينتندو يوم تغير المستوى يقيدك بمستوى صعوبة محددة وعدد حيوات محددين ما تقدر تغيرهم. زين هذه أشياء عادية جدا. خل أضيف بعد إن في حركة حصرية في نسخة السوبر نينتندو والأركيد، إنك تقدر تفر خصم صوب الشاشة جانب حركة رمي الخصم، وهي موجودة بنسخة الجينيسيس. ترى ما ضافت شيء كبير. الحين بديك السالفة. هالحركة مفيدة ضد أحد الرؤساء يوم تفر الجنود عليه. حان وقت الورقة الرابحة. تبي شيء مختلف عن الأركيد على قولتك؟ نسخة السوبر نينتندو فيها مراحل إضافية مو موجودة بنسخة الأركيد. مو بس هذا، في طورين حصريين وهم التايم تريل اللي ضاب فيه موجات بالأعداء، والفيرسز اللي ضاب فيه سلاحف ضد بعضها. هالنسخة هي أكبر من مجرد بورت من نسخة الأركيد، وبالتالي هي الأفضل بالراحة. 9-2 win. Perfect. نفس ما ذكرنا، نسخة السوبر نينتندو هي المنتصرة. جرافيكس فيها قريب من نسخة الأركيد، وحتى في أغلب الأصوات. صح إن فيها أنيميشنات ناقصة بالإضافة للمؤثرات الصوتية، بس هذه قدرات جهاز السوبر نينتندو. بالمقابل هالنسخة فيها إضافات أكثر من نسخة الأركيد. طبعا سبب قصر نسخة الأركيد هو إن هالجهاز مش مصمم عشان تلعب عليه بالساعات، وبالتالي هي النسخة الأقصر شوي. نسخة السيجا جينيسيس تراها مش سيئة بأي شكل، هي الأخرى ممتازة وجميلة جدا. فيها بعض المراحل مختلفة بالإضافة إلى الرؤساء المميزين. الألحان فيها أفضل بأشواط، بس باقي العناصر نسخة السوبر نينتندو تتفوق فيها. النسختين يستاهلون شراء، وما ينفع أصلا إنك تكتفي بواحد منهم. تقدر تعتبر نسخة الجينيسيس كDLC أو حزمة إضافية تستاهل التجربة. You win. هذا أول انتصار في الحلقة. برايك فوز. الله يكرفك. خلص عن البيتزا وتقول رجيم واخر شيء انت تفترس البيتزا عني. اشرب ماي اشرب. شرب ماي. ها هالماي هذا عشان تقراصن فيه. تعال يا اخي، هالاشياء اللي لازم واحد يتابعها. مال يا اخي هالاشياء المفروض واحد يتابعها، مو بافلام هديه. بلا شفرتنا. اوكي انت الحين في نسخه شو بتقول؟ البرزنتيشن في نسخه الجينيسيس حلو. 3 2 1 اكشن. البرزنتيشن نفس هذه يلا 3 2 1 اكشن. البرزنتيشن ايش قاعد اقولها؟ اقل